المناشير الورقية. All my neighbors and families are evacuating from their homes, but we don't know where can we go. No shelters, no safe places now in Gaza. All Gaza under attack, all Gaza under bombing. About the electricity, no internet, no power. About food and water are running out too. We are not safe. We don't know what's the next, and we don't know where can we go. There is no transportation, and I will not have any internet anymore. Please pray for us. عدت الآن إلى المكان الذي أخليت إليه منزلي في المرة الأولى، وكان هناك غارات بالقرب منا. قبل قليل طلب من أكثر من 1,000,000 نسمة من شمال قطاع غزة أن يغادروا اتجاه جنوب قطاع غزة إلى خان يونس بالتحديد، وفي نفس الوقت لا زالت خان يونس تتعرض للغارات، وكان هناك غارة قريبة جدا من بيتي، وأنا الآن مضطر للإخلاء للمرة الخامسة خلال 5 أيام. احنا الآن بخان يونس الحمد لله قدرنا انه احنا نوصل، لكن ما في كهرباء، ما في مجال ان احنا نشحن الجوالات واللابتوبس تبعونا. انا الآن جالسة قدام شمعة علشان اقدر اصور الفيديو هذا. الطريق كان مرعب، كمية الدمار اللي شفناها كانت مرعبة. المناشير اللي نزلت من السماء، المناشير الورقية اللي نزلت من السماء اللي مكتوب فيها إنه أهل غزة لازم يخلوا المكان، كانت أيضا مرعبة. ما حدا عارف شو راح يكون الوضع في الساعات القادمة.